بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم في هذا الصباح الباكر على الهواء مباشرة عبر قناة الريان الفضائية ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام على شرف سيف حضرة صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. اليوم هو ثالث أيام هذا المهرجان، يوم الاثنين 20 من شهر يناير من عام 2020 الموافق ل25 من جمادى الأولى لعام 1441 للهجرة. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 12 شوط في الفترة المسائية أو في الفترة الصباحية، بينما نحن على موعد مع إقامة 10 أشواط في الفترة المسائية والرموز الذهبية في تمام الساعة 1 من ظهر هذا اليوم. أذكر السادة المتابعين بأن هناك أشواط ستنطلق في صباح هذا اليوم في ميدان البصير وهنا في ميدان الشحانية. نتمنى التوفيق والناموس والخير والسعادة لجميع المشاركين هنا وهناك في ميدان البصير، والمتعة أيضا للسادة المتابعين عبر شاشات التلفزة، قناة الريان الفضائية، قناة الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. أرحب أيضا بالمستمعين الأعزاء عبر أثير الراديو في كل مكان. هذا الشوط الأول الرئيسي يستعد مشاهدينا الأعزاء للقاية البكار، جائزة عينية قيمة عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي رصدت للفائزة بالمركز الأول. مسافات هذا اليوم هي 5 كيلومترات. هذا الشوط تشارك في هذا الشوط 16 بكرة، شهب، الواعية، مراسيل، أولجات، حربة، سرايا، الجساسية لهجن إنتاج أم الزبار، بواجة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، هماليل لهجن أم الزبار. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق على الهواء مباشرة شوط النيسان بترول ستيشن، الشوط الأول الرئيسي المفتوح لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. تشارك أيضا بواجة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، هماليل لهجن إنتاج أم الزبار، المها لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، الهملة شرارة لهجن إنتاج أم الزبار، مزون لسعادة الشيخ السعود بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني، نشايب لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني، العنود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني، وهاجة لسعادة الشيخ خليفة بن علي بن سعود بن عبد العزيز آل ثاني. 16 اسما حاضرا متواجدا في شوطنا الأول الرئيسي، أول أشواط اللقاية في المهرجان، أقوى أشواط اللقاية في هذه الفترة الصباحية لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. لمن ناموس هذا الشوط يا مضمرين؟ لمن ناموس هذا الشوط؟ هجن أم الزبار تسيطر على المركز الأول على صدارة الشوط، الجساسية مع المركز الأول، الجساسية مع صدارة الشوط، يتابعها في التضمير مضمر الغزيل اللي الليلة حاضرة ومتواجدة ومرشحة، انهالت عليها وانصبت عليها الترشيحات في مساء البارحة. هذا هو مضمر الغزيل، فاران بن محمد بن قريع اللي مشغول الآن، مشغول
يفكر في شوط الشلفة الذهبية. الله يوفقك يا أبو محمد، ويوفق كل إخوانك المضمرين والمشاركين وجميع هذه المؤسسات العملاقة الحاضرة اليوم. مؤسسات عملاقة تشارك في هذا اليوم، يوم المؤسسات، يوم هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. يلا يا راعي الغزيل، نتمنى لك التوفيق في هذا الشوط. وقديما قال المحللين من سنوات يعني قديمة بأن الفترة الصباحية ربما و90% تلقي بظلالها على أشواط المساء. نتمنى لكم جميعا التوفيق. المركز الثاني، وصلت في المركز الثاني شرارة لهجن أم الزبار مع حمد بن سالم بن زاهرة، يقدم شرارة على المركز الثاني. المركز الثالث تتقدم فيه مراسيل لهجن أم الزبار مع المضمر جابر بن علي النجم. قدم لنا مراسيل من اختطفت المركز الثاني، بينما دور المركز الثالث شرارة لهدني أم الزبار مع حمد بن سالم بن زاهرة. ننتقل إلى المركز الرابع، تتقدم بواجة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل أحمد آل ثاني، يضمرها محمد بن بخيت بن برقان. مرحبا يا راعي الظبي، يا راعي الظبي، راعية الشلف المفتوح. في ليلة البارحة يصل المضمر الصارم، أخطر المضمرين من أخطر وأشرس المضمرين، محمد بن برقان بن مقارح. خطير هذا المضمر، حصل دخول على المركز الخامس اللي تقدمت في هذه اللحظات وخذت المركز الرابع وانتقلت مباشرة إلى الثالث. ما لحقنا ناخذ رقمها، ما شاء الله تبارك الله. نشايب لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني، يضمر نشايب هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، بينما دخول وتسلل على المركز الخامس. المركز الخامس وصلت العنود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني مع المضمر أيضا هادي بن جار الله بن علي آل جار الله. العودة إلى مقدمة الشوط. يلا يا أبو طلال يا مخرجنا العزيز، هات لي لقطة خاصة بالمركز الأول، هات لنا لقطة خاصة تستاهل الجساسية، تستاهل لهجني إنتاج أم الزبار. أشكرك يا أبو طلال، أشكرك يا مخرجنا يا المميز يا أبو طلال أستاذ في الإخراج. هذه الجساسية على المركز الأول، تسيطر تمام السيطرة على مقدمة الشوط لهجني أم الزبار مع فران بن محمد بن قريع. من يتابع الجساسية، من يجس النبض الغزيل الليلة، من يجس النبض في أشواط الصباح، نيسان بترول ستيشن يا أبو محمد. شوفوا هذه اللقطة الجماعية، شوفوا هذا القطار من البكار، شوفوا هذه الزحمة من البكار. شوطنا الأول الرئيسي لمن هذا الشوط يا مضمرين، يا مضمرين. يصل الصارم، يصل بالنجم أيضا مع هجن أم الزبار، والصارم مع هجن سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني على المركز الثالث. المركز الرابع وصلت أولجات في أول نداء، أولجات تتقدم لهجن أم الزبار مع مبارك بن محمد بن صرير، مضمر عديم الليلة، راح يشارك في شوط الخنجر الإنتاج. أيضا هو الثاني مشغول كما هو مشغول أيضا فران بن محمد بن قريع بأشواط الرموز مع الهجن المرشحة، مع الهجن التي صارت وجالت في أشواط الرموز. العودة إلى الغزيل مع المركز الأول مع صدارة الشوط هجن أم الزبار، بينما المركز الثاني مراسيل 1200 متر أخيرة عن خط النهاية. الغزيل ومراسيل هجن أم الزبار، فران بن محمد بن قريع يتابع الغزيل بالنجم، جابر بن علي النجم يتابع مراسيل، وتصل في هذه اللحظات ويصل المضمر الصارم مع بواجة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. أولجات يصل مضمر عديم بن صرير، يقدم أولجات مع المركز الثالث. هجن أم الزبار تقتحم الصدارة، هجن أم الزبار تقتحم المقدمة، ولكن الغزيل 800 متر الأخيرة يرعى الغزيل. الله يا سلام، فران متحكم بالأعصاب. أولجات عادت مراسيل، عاد هجوم لهجن أم الزبار على المقدمة من 4 أسماء. بواجة تصارع هجن أم الزبار، تصارع شعارات هجن أم الزبار لتنتزع هذا الشوط الرئيسي، ولكن الغزيل، ولكن هنا في هذه اللحظات الجساسية مع المركز الأول. يا سلام
وصلت هماليل لهجن أم الزبار والجساسية وهماليل مع فران بن محمد بن قريع مع مضمر الغزيل يظفر بالنيسان. بترول الستيشن تبشرك بالخير، تبشر بالشلفة يا فران يا بن محمد يا بن قريع. تحركت بواجة يا سلام، ولكن هماليل طارت بالنيسان. بترول الستيشن يا سلام. إذن هماليل تبشر فران بأن مستوى الهجن على ما يرام. تهانينا والناموس لهجن أم الزبار وللمضمر القدير فران بن محمد بن قريع. المركز الثاني وصلت بواجه لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني مع محمد بن برقان بن مقارح. المركز الثالث الواعية لهجن أم الزبار مع جابر بن علي النجم. المركز الرابع الرابع وصلت فيه الهملة لهجن إنتاج أم الزبار مع عبد الله بن علي بن سلام. المركز الخامس وصلت فيه الجساسية من هجن أم الزبار مع فران بن محمد بن قريع. إذن تهانينا والناموس لهجن أم الزبار على انتزاعها للشوط الأول الرئيسي في فترتنا الصباحية، وتستهل بهذا الناموس أشواط اللقاية رسميا في مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد. إذن مضمر الغزيل من تشارك في الشلفة الذهبية لأشواط الإنتاج يطمئن على مستوى هجنه في صباح هذا اليوم، وعلى هجن أم الزبار تحت إدارة فران بن محمد بن قريع توقيت زمني يسجل وقياسي 7 دقائق 26 ثانية 46 جزء من الثانية. التهاني والناموس لهجن أم الزبار ولفران بن محمد بن قريع من قادها لهذا الفوز ولهذا الانتصار. المركز الثاني بواجه ما قصرت، قدمت عرض تشكر عليه، قطعت المسافة في 7 دقائق 27 ثانية 45 جزء من الثانية. التهاني والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل أحمد آل ثاني. التهاني موصولة للمضمر الصارم محمد بن برقان بن مقارح. المركز الثالث وصلت أولجات، قطعت المسافة في 7 دقائق 29 ثانية 56 جزء من الثانية. التهاني والناموس لهجن أم الزبار، وتهانينا والناموس أيضا لمبارك بن محمد بن صير من قدم أولجات في المركز الثالث. تتواصل الأشواط والانطلاقات الصباحية. الشوط الأول الرئيسي يستعد لانطلاقه، والكلمة والميكروفون أنقلها لزميلي وأخي مطلق بن علي العنزي متمنيا له ولكم التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدين الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أسعد الله صباح حضراتكم بالناموس والتوفيق في هذا اليوم، يوم الاثنين الموافق ل20 من يناير 2020 ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تتواصل انطلاقات الفترة الصباحية الخاصة في ثالث أيام هذا المهرجان هنا في أرض ميدان التحدي بمنطقة الشحانية. اليوم خاص بهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة في انطلاقة موفقة لهذه الشعارات الكبيرة والعملاقة. ننطلق مع هذا الشوط الرئيسي الصباحي الجميل الخاص بالقعدان، شوط رئيسي له جائزة سيارة تويوتا لاند كروزر بيك أب
طبعا الأشواط الخاصة في هذا الصباح الأربعة الأولى هي خاصة بالإنتاج. نتمنى التوفيق للجميع، نتمنى التوفيق لكل هذه الشعارات المميزة المنطلقة والمندفعة من أرض ال5 كيلومترات ومن مسافتها. ننطلق مع هذا الشوط الرئيسي، نتابع هذه الأسماء، نتابع هذه الشعارات، ننطلق مع الشعار الكبير، الشعار المميز، شعار أم الزبار على المركز الأول، وهذا هو مكلف على المركز الأول بشعار أم الزبار مع المضمر فاران بن قريع المري الذي قاد قبل لحظات في شوطنا الرئيسي همليل وحققت ناموس الشوط الأول. ها هو المضمر فاران يقود هذا الشوط مع هذا الاسم ومع مكلف الذي كلف في هذا الشوط الرئيسي. نتمنى التوفيق للجميع. المركز الثاني مكرم لهجن أم الزبار أيضا مع المضمر جابر بن علي بن جابر آل نجم المري مع المركز الثاني. ينطلق في المركز الثاني. المركز الثالث خوزان على المركز الثالث. مرحبا بخوزان على المركز الثالث. ينطلق هذا الاسم الكبير، هذا المضمر المميز، هنا الوحش مبارك بن محمد بن صرير المري الذي يقدم خوزان بشعار أم الزبار. وخوزان هو الحاصل ومحقق ناموس الشوط الأول، يعني هذا الشوط في سباق المؤسس مع خوزان الفائز، وكنت معلقا على خوزان في سباق المؤسس وفائزا هذا القعود بشوط رئيسي في صبيحة ذاك اليوم. ننطلق على المركز الرابع. وين وصلنا؟ عند المركز الرابع رقم 10 على المركز الرابع عرقان لهجن المرخية مع المضمر عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي على المركز الرابع. المركز الخامس شلش لسعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني على المركز الخامس مع المضمر هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. هذا النداء الأول متابعينا مشاهدينا الكرام، أول إعلان، أول نداء، أول 5 أسماء، 5 نجوم تنطلق في هذا الشوط الرئيسي. شوط مهم عند المضمرين، والله شوط مهم. هذا الشوط حساس. الشوط الرئيسي يعكس الأسماء اللي ستنطلق في أشواط الرموز الذهبية. يعني فاران اطمأن قليلا على مستوى الغزيل التي ستقدم في الشوط الرئيسي الخاص بالإنتاج مع الشلفة. فاران ينطلق على المركز الأول مع هذا الاسم مع مكلف، ولكن خوزان على المركز الثاني. مضمر عديم على المركز الثاني. مضمر عتيم على المركز الثاني. يقدم خوزان الاسم الخطير. المضمر هنا الذي يقدم هذا الاسم، يقدم هذه الأسماء العملاقة، مبارك بن صرير الوحش. المركز الثالث رعد لهجن أم الزبار. أول نداء لرعد مع المضمر جابر بن علي بن جابر النجم المري. المركز الرابع شلش على المركز الرابع بشعار سعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني مع هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. المركز الخامس عفجان على المركز الخامس. عفجان لهجن أم الزبار مع المحنك عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري. ولكن نعود إلى المركز الأول، إلى صراع الكبار. الكبار الشوط الرئيسي الأول مع هذه اللحظات مع مكلف، ولكن مضمر عتيم على المركز الثاني مع خوزان حامل اللقب في مهرجان المؤسس. يقدم هذا الاسم، يقدم جديدة في هذا اليوم. يا سلام اللحظات الحاسمة. افتتح الكيلومتر الأخير من هذه الأصايل
وتحت أخفاف هذه الأصايل وهذه السبك. فاران يحاول يا سلام. خوزان انطلق، انطلق وجاب الميدان، جاب السيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب مع المركز الأول. مرحبا بخوزان وبمضمر خوزان. بسم الله عليك يا خوزان، بسم الله عليك يا خوزان، يا سلام. مضمر عتيم، البطل عتيم، هذا هو المضمر الوحش. تهنئة لأم الزبار وللقائمين على هذه المؤسسة العملاقة، وننتظر إن شاء الله الفترة المسائية. ننتظر عتيم يا راعي عتيم، ننتظر عتيم البطل. يا سلام. جود مورنينج للوحش، جود مورنينج أم الزبار، جود مورنينج لخوزان، جود مورنينج لعشاق خوزان وشعار خوزان ومؤسسة إنتاج أم الزبار. تهانينا والناموس على فوز خوزان. فاز في مهرجان المؤسس مع هذا الشوط الرئيسي، وكنت معلقا على خوزان. فاز بالشوط الرئيسي، واليوم يعيد السيناريو ونفس السيناريو ليحقق ناموس شوط رئيسي آخر مع هذا الصباح الجميل. تهنئة لهجن أم الزبار، وتهنئة للمضمر الوحش مبارك بن صرير المري. المركز الثاني مكلف لهجن أم الزبار. المركز الثالث عفجان لهجن أم الزبار. المركز الرابع رعد لهجن أم الزبار. المركز الخامس شلش لسعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني. تهانينا والناموس للجميع. تهنئة خاصة نزفها على الهواء مباشرة لهجن أم الزبار وللقائمين عليها. تهنئة أيضا لفريق العمل مع مبارك بن صرير المري الذي قاد خوزان في هذا الشوط الرئيسي محققا ناموسا صباحيا ولا أروع. 7 دقائق 31 ثانية 10 أجزاء من الثانية. تهنئة لأم الزبار على هذا الفوز، وتهنئة للوحش مبارك بن محمد بن صرير المري الذي فاز في مهرجان المؤسس هذا الشوط مع خوزان، واليوم يعيد نفس السيناريو ليحقق ناموس هذا الشوط. تهانينا بمحمد على هذا الفوز، وتستحق الناموس والتحية على فوز خوزان. المركز الثاني 7 دقائق 32 ثانية 66 جزء من الثانية مكلف بشعار أم الزبار مع فاران بن محمد بن قريع المري. تهانينا والناموس. المركز الثالث عفجان بشعار أم الزبار مع المضمر المحنك عبد الله بن علي بن سلام الهاجري. التوقيت الزمني كما تتابعون على الهواء مباشرة 94 جزء من الثانية، 40 ثانية و7 دقائق. تهانينا والناموس لهجن أم الزبار، وتهنئة خاصة صباحية مزعفرة بالناموس ولا أروع للمضمر الوحش مبارك بن صرير المري الذي قاد خوزان في شوط رئيسي موفق والحمد لله لينتزع ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. إذا متابعينا الكرام، انطلق شوطنا الثالث للقاية الابكار الانتاج، ومن مسافة 5 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات. تتقدم مباشرة مع التماس من تحتل المركز الأول هنا بشعار هجن أم الزبار. فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري يقدم لنا التماس
على أول الأسماء وأول التحدي. المركز الثاني وصلت الذيبة لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن. الثاني هادي بن جار الله بن علي بن جار الله من يقدم لنا الذيبة على ثاني التحديات. المركز الثالث من تحت ثالث الأسماء الجازي هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. يتقدم هنا المرعب الصغير على ثالث الأسماء من يقدم لنا الجازي على ثالث التحديات. المركز الرابع رابع الأسماء تصل شف مع المركز الرابع هنا بشعار هجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري. يتقدم هنا مع شف على رابع الأسماء. المركز الخامس مرحبا بهذا القدوم. وصلت الزبارة مع المركز الخامس هنا من تغير مع المركز الرابع هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري. يتقدم هنا في هذه اللحظات على رابع التحديات. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية. هنالك التماس مع المركز الأول هجن أم الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري. يتقدم هنا مع المركز الأول، يتقدم مع التماس على أول الأسماء. هنا هجن أم الزبار تفريض السيطرة على أول التحديات. المركز الثاني وصلت في ثاني الأسماء الذيبة مع المركز الثاني لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن. الثاني هادي بن جار الله بن علي الجار الله. يتقدم هنا مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الجازي هنا بشعار هجن أم الزبار. من يتقدم هنا مع الجازي ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. هنا في هذه اللحظات المرعب الصغير يتقدم في هذه اللحظات على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات وصلت الزبارة مع المركز الرابع هنا بشعار هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري. يتواصل هنا مع الزبارة، يتواصل بن سلامة مع الزبارة على رابع الأسماء. المركز الخامس، خامس المراكز وصلت المركز الخامس هنا في خامس الأسماء أرباح. شف مع المركز الخامس بشعار هجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري. يتقدم في هذه اللحظات مع شف على خامس الأسماء. هنا شعار هجن أم الزبار ومن يتقدم مع شف جابر بن علي بن جابر النجم المري. ولكن متابعينا الكرام هنالك التماس من تتحكم بهذا المسار هجن أم الزبار. من يتقدم مع التماس فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري. هنالك مع التماس يتقدم مع المركز الأول متقبضا بالصدارة متقبضا بالريادة. ولكن الذيبة مع المركز الثاني، الذيبة على ثاني الأسماء لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن. الثاني هادي بن جار الله بن علي الجار الله المري. يتقدم مع المركز الثاني، يتقدم مع الذيبة على ثاني الأسماء. الجازي مع المركز الثاني، الجازي مع المركز الثالث هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. يتقدم هنالك مع الجازي. وأيضا وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، وصلت شديدة هجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري. وأيضا تصل الزبارة هنالك بشعار هجن أم الزبار من يقدم
قدم لنا في هذه اللحظات بن سلامة على خامس الأسماء، ولكن شوف التغيير، شوف التغيير الذي طرى وجرى من الذيبة. الذيبة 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 الذيبة، والتماس التماس التماس غيرت وانطلقت مع المركز الأول. هنالك بشعار هجر من الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري، هنالك مع المركز الأول مع الصدارة، هنالك التماس، ولكن الذيبة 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 مع المركز الثاني، الجازي مع المركز الثالث، هجر من الزبار وأيضا شديدة مع المركز الرابع، هجر من الزبار وأيضا تصل في هذه اللحظات الزبارة مع المركز الخامس، ولكن أعود مع الذيبة. التماس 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 الذيبة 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 والتماس، الذيبة والتماس، الذيبة والتماس. وصلت الجازي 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 الأمتار الأخيرة، اللحظات الأخيرة. التماس التماس التماس، هنالك مع المركز الأول هجر من الزبار، هجر من الزبار، الجازي مع المركز الثاني، ولكن التماس التماس هجر من الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري. مشكور يا بن قريع على هذا الفوز والانتصار. هجر من الزبار تفرض السيطرة في هذه الأشواط. تهانينا والناموس المركز الثاني. المركز الثاني الذيبة لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن. الثاني المركز الثالث، المركز الثالث الجازي هجر من الزبار. المركز الرابع، المركز الرابع شديدة هجر من الزبار. المركز الخامس أيضا الزبارة هجر من الزبار. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لهجن أم الزبار على انتزاع التماس لهذا الشوط. ومن قدم لنا التماس فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري، من قدم لنا التماس بهذا الأداء الكبير وهذا العرض المميز. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية 87 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني حلت الذيبة لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن. الثاني هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. التوقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية 63 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث الجازي هجر من الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشواني. 7 دقائق 36 ثانية 91 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في ثالث أيام هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد، الذي نتابع من خلاله هذه الانطلاقات هنا على أرضية ميدان الشحانية على بركة الله. انطلاقة أشواط هذا الصباح الخاصة بسن اللقاية بشعارات أصحاب السمو والشيوخ والسعادة في هذا الانطلاق وهذا التحدي. نتابع هذه الأسماء وانطلاقة الشوط الرابع من خلال نتابع أيضا منافسات وتحديات هذا الصباح. نبدأ بالبداية ونتابع الصدارة مباشرة هناك مع مسعيد لهجن أم الزبار. تنطلق هنا هذه الهجن المتواجدة في ميدان التحدي. هنا أتابع أيضا المضمر عبد الله بن علي بن حمد بن سلام، من يتابع مسعيد من يبدأ بالبداية والصدارة، بينما أتابع ثاني المراكز بارق لهجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير. يتابع تواجد أيضا برق القادم مع ثاني المراكز
بينما أتابع من الجانب الآخر هناك وصول من الوسيل لهجنة أم الزبار فاران بن محمد بن قريع في المتابعة والتضمير، بينما رابع الأسماء وتابع متغطرس لهجنة أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير يتقدم هناك مع رابع المراكز، وخامس الأسماء البصير لهجنة أم الزبار حمد بن سالم بن زاهرة في المتابعة والتضمير. مع هذه الأسماء الخمس الأولى وأشواط الإنتاج، إنتاج أم الزبار تفرض السيطرة على المراكز الأولى المتقدمة في هذا الشوط، ولكن متغطرس هناك متغطرس يغير على الصدارة على البداية لهجنة أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير القادم والمتواجد مع البداية والصدارة والوسيل هناك من الجانب الآخر لهجنة أم الزبار بمتابعة فران بن محمد بن قريع يتقدم الوسيل، بينما القادم هناك البصير لهجنة أم الزبار حمد بن سالم بن حمد بن زاهرة يتقدم في هذه اللحظات، يقدم أيضا البصير هناك مع ثالث المراكز، بينما أتابع رابع الأسماء وصول من المحيط لهجنة أم الزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري. الله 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 الأسماء القادمة هناك، أتابع تايه لهجنة أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. الله هذه الأسماء مشاهدينا الكرام، وهذا الحضور المميز من هؤلاء المضمرين القادمين المتواجدين خلف أيضا هجنة أم الزبار المتواجدين في هذا التحدي، ولكن اسم جديد هناك وصل جلمود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني هادي بن جار الله بن علي بن جار الله قادم في هذه اللحظات. الله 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 الكل قادم، الكل يريد الناموس، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة. وتابع البصير أتابع هناك وأعود مع الوسيل لهجنة أم الزبار فاران بن محمد بن قريع مع البداية والصدارة، ولكن جلمود قادم يغير بدوره من مركز إلى مركز. جلمود هنا مع الصدارة بشعار سعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. الله يا هادي لا هدوء يا هادي هنا مع جلمود من يغير بالبداية والصدارة على مقدمة الشوط. الله جلمود يخترق الصفوف يغير إلى مقدمة الشوط بشعار سعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني يريد الفوز. الله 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 مع البداية والصدارة وانطلاقة جلمود وهناك يتابع لوسيل لهجنة أم الزبار فاران بن محمد بن قريع، ولكن عز قادم لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران. الله الأسماء قادمة متغطرس هنا لهجنة أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير يتقدم في هذه اللحظات، ومن الجانب الآخر أتابع الأسماء أتابع التحديات القادمة. أدهم يصل لهجنة أم الزبار جابر بن علي بن النجم المري. الله بدأنا بالاقتراب 1200 يا مشاهدينا الكرام 1200 ما تبقى عن النهاية ما تبقى عن الفوز. هناك مع جلمود على الصدارة جلمود مع البداية ولكن متغطرس هنا. أتابع لوسيل غير لوسيل لهجنة أم الزبار فاران بن محمد بن قريع يغير مع البداية والصدارة، ولكن شوف القادم وصل عز لسعادة الشيخ فهد
بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، حسين بن محمد بن سالم بن سفران. عز قادم في هذه اللحظات. الله الله الله، عز وهنا لوسيل لهجن ام الزبار، وهنا عز لسعادة الشيخ عبد العزيز، لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني. الله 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 يا الانطلاق، الله يا التحدي. لوسيل مع البداية، لوسيل على الصدارة لهجن ام الزبار. فاران بن محمد بن حمد بن قريع في المتابعة والتضمير، ولكن عز قادم. لوسيل، الله لوسيل مع البداية، وعز في الملاحقة مع اللحظات الأخيرة. عز لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني. الله يا بن سفران، ركز مع اللحظات الأخيرة، مع الانطلاق الأخير، خط النهاية هنا مع اللحظات الحاسمة. ولكن لوسيل مع الصدارة، لوسيل مع الانتصار، لوسيل لهجن ام الزبار. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار. والثانية لفاران بن محمد بن حمد بن قريع. ثاني المراكز وصل عز لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني بمتابعة حسين بن محمد بن سالم بن سفران. ثالث المراكز وصل جلمود لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن عبد الرحمن الثاني. هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. ورابع المراكز كان الوصول من زكريت لهجن ام الزبار. وخامسا وصل مشاهدينا الكرام وصل تايه لهجن ام الزبار. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام لمراكزنا الخمس الأولى. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول لوسيل، من استطاع أن يخطف ناموسي هذا الشوط، مهديا هجن ام الزبار ناموس صباحي مميز ب7 دقائق 36 ثانية 60 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار. والثانية لفاران بن محمد بن حمد بن قريع. بينما وصل في ثاني المراكز عز ب7 دقائق 37 ثانية وجزئين من الثانية. الثانية لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني. والتهنئة أيضا لحسين بن محمد بن سالم بن سفران. ثالث المراكز وصل جلمود ب7 دقائق 40 ثانية 28 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني. والثانية لهادي بن جار الله بن علي بن جار الله. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام لرابع أشواط هذا الصباح. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. انطلاقة الشوط الخامس في مجموع الأشواط لهذا الصباح، وهو الشوط الأول لفئة اللقاية الابكار المفتوح. ينطلق من مسافة 5 كيلومترات حاملا بطياته هذه الشعارات والمؤسسات الكبيرة التي تنطلق باحثة عن ناموس الشوط الأول. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأسماء والشعارات اللامعة التي تنطلق باحثة عن هذا الإنجاز المميز في هذا الصباح بثالث أيام هذا الكرنفال المميز. نبدأ بعد المراكز، نتابع الأسماء المميزة التي تشارك في هذا التحدي الكبير. البداية بانطلاقة وداع لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، الذي يتابع ويراقب هذه المنافسة باندفاعة ومشاركة وداع على الصدارة. بينما المركز الثاني يتابع دهمة لهجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم
بن عامر المدهوشي يتابع هذا التحدي مع دهمة التي تحتل المركز الثاني. المركز الثالث ننتقل مباشرة مع القادمة هنا المهمهية لهجن الغرافة، أيضا مشاركة في هذا التحدي بتواجد دهمة على المركز الثاني وبتواجد المهمهية على المركز الثالث بمتابعة سالم بن عامر المدهوشي. بينما المركز الرابع أتابع شعاري هجن أم الزبار القادم والحاضر بكل قوة في هذا التحدي الكبير بتواجد السعدية بمتابعة حمد بن سالم بن زاهرة المري الذي يتابع السعدية على المركز الرابع. بينما المركز الخامس أتابع القدوم والتسلل بهذه اللحظات في هذا التحدي الكبير بتواجد مرمرة لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري الذي يتابع هذا التحدي الكبير وهذه المنافسات المميزة بتواجد مرمرة التي تتسلل من موقع إلى موقع وعينها على مقدمة الشوط. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المسيطرة المتواجدة في موقع النداء والإذاعة، المتواجدة في موقع التحدي والمنافسة بأول نداء. أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام، ولكن هنالك أسماء لم يحن موعد قدومها ووصولها إلى دائرة التحدي، إلى دائرة المنافسة في هذه المنافسات الجميلة، في هذه اللقطات المميزة التي تقدمها لنا قناة الريان الناقلة لهذه الأحداث المميزة مع هذه اللقطات الجميلة في هذا العالم الساحر. نعود مع البداية. بدأ التكتيك، هناك دهمة تتسلل إلى البداية بشعار هجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوش الذي يتابع هذا الانطلاق والتحدي بتواجد دهمة على الصدارة. بينما المركز الثاني وداع هنا قادمة، هنا تشارك في هذا التحدي حاملة اللواء والشعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية الذي يريد أن يظفر بأول أشواط اللقاء الإبكار المفتوح في هذا الصباح المميز، يقدم لنا عطاءات وداع على الصدارة. بينما المركز الثالث وصل الذهبي على المركز الثالث يقدم لنا مرمرة القادمة والحاضرة بالشعار هجن الشحانية، والذهبي سالم بن فاران المري متابعا مراقبا لهذه المنافسة المميزة مشاركا في هذا التحدي. بينما المركز الرابع المهمهية على المركز الرابع بشعار هجن الغرافة تنطلق في هذا التحدي الكبير بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. بينما المركز الخامس اسم جديد بدأ يتدخل في هذا التحدي، بدأ يسير في هذا المسار المميز. وصلت الجادل لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا الجادل بأول نداء في هذا التحدي الكبير. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تشارك في هذا التحدي الكبير في هذا المسار المميز مع هذه الأسماء الجميلة، هذه التحديات، هذه الشعارات، هذه المؤسسات التي تشارك في هذا التحدي الكبير وهذا الانطلاق المميز. ودلكن نعود مع البداية، نعود مع تحديات المقدمة وصدارة الشوط. وداع ما زالت مع البداية، ما زالت تنطلق، تسيطر على زمام الأمور، تسير بخطى ثابتة نحو الإنجاز بالشعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن مرمرة هي مرمرة، بدأت تتسلل مرمرة إلى الصدارة وإلى المقدمة مباشرة بالشعار هجن الشحانية، تنطلق مع الذهبي سالم بن فاران المري. بينما الجادل هنا قادمة وحاضرة في هذا التحدي الكبير والمميز بالشعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الحاضر المنطلق مع الكيلو متر الأخير والخطير. المركز الرابع وصلت قمة لهجن الشحانية أيضا بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. خامسا المهمهية لهجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. ولكن نعود
تعود مع مرمرة مع البداية تنطلق هنا في هذا التحدي الكبير، تنفرد في صدارة هذا الشوط مع الذهبي سالم بن فاران المري الذي يتابع، الذي يراقب، الذي يشاهد هذه المنافسة المميزة بشعار هجن الشحانية. يتابع الذهبي هذا الانطلاق المميز، هذا العرض الجميل الذي تقدمه لنا مرمرة بأول أشواط هذا الصباح في هذا التحدي الكبير، في هذا التميز والإبداع. الذهبي كعادته عاشقا للأشواط الأولى، عاشقا للنواميس، عاشقا لهذه التحديات، عاشقا لهذه النوعيات الفريدة وهذه الأصايل الذي تقدم هذا العرض الجميل وهذا الأداء المميز. الله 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 الله، مرمرة مع اللحظات الأخيرة، مع الرقص الرباعي والدفع التلقائي تحقق هذا الانتصار، تفوز بناموس هذا الشوط. مرمرة تهدي السلامات إلى عشاق ومحبي شعار هجن الشحانية هذا الناموس. تهانينا ومبروك لهجن الشحانية، وتهانينا للذهبي سالم بن فاران المري الذي قاد مرمرة حاصلة على ناموس هذا الشوط بدون أوامر وبدون تحريكات، والتوقيت الأفضل والأجمل مع مرمرة. المركز الثاني جاءت الجادل لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث وداع لهجن الشحانية مع المشاغب. المركز الرابع قمة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل. المركز الخامس وصلت المهمهية لهجن الغرافة بمتابعة المدهش. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الأفاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي، فكانت مرمرة حاضرة متوجة بأول أشواط اللقاء الإبكار المفتوح. 7 دقائق 21 ثانية 12 جزء من الثانية تهاني ناموس لهجن الشحانية وتهاني الذهبي سالم بن فاران المري الذي غاد مرمرة محققة أول أشواط اللقاء الإبكار المفتوح والتوقيت الأفضل والأجمل. تهانينا والناموس. المركز الثاني الجادل 7 دقائق 28 ثانية 96 جزء من الثانية تهاني والناموس لهجن الشحانية وتهاني الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث وداع 7 دقائق 29 ثانية 73 جزء من الثانية تهاني ناموس لهجن الشحانية وتهانينا المشاغب محمد بن خالد العطية الذي غاد وداع إلى المركز الثالث تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية من يومنا الثالث من عمر هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله وطال في عمره. مشاهدينا الكرام حفلنا الكريم نتابع معكم تحديات منافسات السن اللي جاية وهذا الملتقى الجميل لشعارات الشيوخ والسعادة والأشواط المفتوحة. لنبدأ مع مسيرة شوط الرئيس بتحدياته وانطلاقاته وفعالياته مع منافسات فئة القعدان ومسافة 5 كيلومترات. لنبدأ مع أول المراكز لنتابع معكم المقدمة والصدارة مع انطلاقة العقربي على المركز الأول لهجن المرقاب المالكة والتضمير لعند سعود بن علي بن حمد المحاربي من بدأ يعلن الحرب والتواجد والقدوم والانطلاق مع أول المراكز. المركز الثاني التقدم مشاهدينا الكرام من قبل محلل تعود الملكية لهجن الشحانية المتابعة والتضمير برفقة الذهبي سالم بن فاران المري. والمركز الثالث نرى ونتابع معكم وبحضراتكم التقدم والوصول من قبل الرباع تعود ملكيته لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني والتضمير عند محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري من يتابع انطلاقة الرباع. المركز الرابع التواجد من قبل ممدوح تعود الملكية لهجن إنتاج أم الزبار. التضمير لدى فاران بن محمد بن قريع المري من قدم لنا الوسيل وقدم لنا التماس ليقدم لنا لمساته مع تقدم هذا الشعار على المركز الرابع برفقة ممدوح. المركز الخامس التواجد مشاهدينا الكرام
من قبل هجن الشحانية وشعار هجن الشحانية، وتقدم وقاد التضمير عند محمد بن خالد العطية من يتابعه بعملية التضمير. هذه هي الأسماء، هذه التحديات والمقدمة والخماسية الجميلة. لنعود بحضراتكم إلى الأسماء الأربعة المتقدمة الحاضرة التي نتابعها على الكادر الأعلى بقيادة من محلل من بدأ يواصل بالعطاء الكبير بالأداء المثير على المركز الأول. محلل تعود الملكية لهجن الشحانية والتضمير عند سالم بن فاران المري من يتابع بعملية التضمير. مع انطلاقة البداية ومع محلل يفعل كما فعلت مرمرة من عبرت بناموس شوطنا الأول في شوطنا الماضي بعد انقضاء أشواط الإنتاج والمنتجين، ليحضر محلل بعد حضور مرمرة يود أن يسجل النقطة الثانية ويهدي أيضا عشاق هذا الشعار الأدعم، عشاق شعار هجن الشحانية وجماهير هذا الشعار والمؤسسة الكبيرة، وأيضا عشاقي المضمر الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لانطلاقة محلل على المركز الأول بخبرته وأدائه المميز، يقدم لنا النوعية النادرة بتحديات البداية وبتحديات المركز الأول. ثاني الأسماء، ثاني الشعارات، التواجد مشاهدينا الكرام، القدوم من قبل ممدوح على المركز الثاني. تعود الملكية لهجن إنتاج أم الزبار، عملية التضمير مع فارا بن محمد بن قريع المري من يقدم لنا المركز الثاني. حامل الرقم 2 يتواجد بتحدياته وانطلاقاته. المركز الثالث راقب القدوم من كان على المركز الخامس، بدأ يغير من مركز إلى مركز حتى وصل المركز الثالث ليشكل الخطر بقدومه بتحدياته. وقاد بدأ يندفع نحو ثالث الأسماء، يحمل لنا شعار هجن الشحانية، يتابعه المشاقب محمد بن خالد العطية من يضربنا بمشاقباته، من يعجبنا بانطلاقاته ومع تحديات هذا الشعار. على المركز الثالث، المركز الرابع يصل مشاهدينا الكرام ويتقدم الغربي والهواء الغربي الحاضر مع المركز الرابع لأول ندى. تعود الملكية لهجن الشحانية المتابعة مع محمد بن خالد العطية. الكيلو الأخير المشاقب، الكيلو الخطير، كيلو المشاقبات، كيلو التحديات، كيلو الانطلاقات. المركز الخامس وصل الجذاب لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران، لكن إلى البداية، إلى المقدمة، إلى محلل. الله يا محلل على المركز الأول. تعود الملكية لهجن الشحانية المتابعة مع سالم بن فاران المري، مضمر مرمرة يقدم لنا محلل حتى هذه اللحظات بدون أي تعليمات، يرقص حبا وطربا ومع انطلاقة البداية نحو الناموس يتجه، نحو التتويج يسير مع انطلاقة المركز الأول. هجن إنتاج أم الزبار على المركز الثاني، هجن الشحانية مع المركز الثالث والرابع برفقة المشاقب، لكن الذهبي للمرة الثانية يقدم لنا محلل بعدما فازت مرمرة. الله يا محلل مع المركز الأول، مع الصدارة، مع القيادة، بمعانقة الناموس، بمعانقة التتويج، ينطلق مع البداية مقدما العروض المميزة، مهديا عشاق هذا الشعار، هذا الناموس الصباحي. التهاني والتبريكات لهجن الشحانية والتهنئة موصولة لسالم بن فاران المري من قدم لنا محلل وفاز في هذا الشوط المركز الثاني. وصل ممدوح لهجن أم الزبار المركز الثالث. كان الوصول من قبل الجذاب أو كان الغربي لهجن الشحانية المركز الرابع. وصل على المركز الرابع وقاد هجن الشحانية خامس الجذاب لهجن الشحانية. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء، تابعنا معكم المنافسة التي حضرت في هذا الشوط، وتابعنا محلل من خطف ناموسي شوطنا السادس، توقيتها الزمني 7 دقائق 26:08 الزمن الثانية. التهاني والتبريكات لهجن الشحانية والتهاني لسالم بن فاران المري. المركز الثاني وصل ممدوح
7 دقائق 26 56 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لهجري إنتاج الزور الثاني لفاران بن محمد بن قرية مرافقة ممدوح لعملية تطبير. المركز الثالث كان الوصول من قبل الغربي 7 دقائق 28 27 جزء من الثانية. هذا هو التوقيت الغربي. الثاني التبريكات الهجرية الشحانية والتهنئة موصولة للمضمر محمد بن خالد العطية. شوطنا السابع والزميل مسعود الحريري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم بكل خير. انطلق الشوط السابع، والشوط السابع نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع في هذه اللحظات هذه الأشواط المفتوحة ونتابع مقدمة الشوط. والمركز الأول هنا طواري لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري، هنا يتواجد مع المقدمة ومع المركز الأول من أيضا انتزع الأشواط المفتوحة هنا في هذا الصباح نتابعه في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني نتابع القدوم مع الحذرة لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الثالث نتابع الوصول من هوايل لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات الشعار الغرفاوي من الجانب الأيمن. في هذه اللحظات نتابع هنا الانطلاقة والاندفاع مع أمجاد لهجن الغرافة وبقيادة سالم بن عامر المدهوشي. نتابع المركز الخامس في هذه اللحظات وخامس المراكز نتابع هنا القدوم من الوذنة لهجن أم الزبار وبقيادة حمد بن سالم بن زاهرة المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة المندفعة. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الاندفاع ونعود إلى المقدمة، نعود إلى طواري على المركز الأول على الصدارة. طواري في مقدمة هذا الشوط نتابعها لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري من يتابعها ويرافقها جنبا إلى جنب أبو جابر هنا متواجد في أيضا هذا الشوط وبقيادة طواري هنا لهجن الشحانية مع الذهبي. بينما المركز الثاني نتابع أمجاد على المركز الثاني لهجن الغرافة وبقيادة سالم بن عامر المدهوشي مع المركز الثاني. المركز الثالث شوفوا اللي تسللت بدورها في هذه اللحظات هنا الوذنة لهجن أم الزبار وبقيادة حمد بن سالم بن زاهرة المري بدأ يتسلل من الجانب الأيمن. المركز الرابع اللي وصلت في هذه اللحظات وأول ندى لمهمة لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية في هذه اللحظات مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع وإياكم هوايل لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فاران المري. نعود إلى مقدمة الشوط وإلى طواري على المركز الأول، طواري على المقدمة هنا في هذه اللحظات مع انطلاقة طواري. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله على هذا الأداء والتميز. هنا نتابع طواري اللي في مقدمة الشوط منطلقة بهذا الأداء والتميز، تميز الكبار دائما وأبدا. يا سلام، الله يا سلام يا طواري اللي في مقدمة الشوط تقدم العروض الممتازة بأدائها وانطلاقتها. نتابعها في مقدمة الشوط بهذه اللحظات مع هذا الأداء والتميز الصباحي. يا سلام يا طواري، عينها على السيارة وعينها على الفوز بهذا الشعار الكبير. يا سلام على هذا الأداء ومع مضمر الذهب. يا سلام يا سلام. هنا في مقدمة الشوط طواري لهجن الشحانية وبقيادة سالم بن فاران المري مع المركز الأول مع المقدمة مع الصدارة. المركز الثاني نعود لأمجاد لهجن الغرافة وبقيادة سالم بن عامر المدهوشي هنا مع المركز الثاني منطلق ومندفع مع الكيلوين المتبقية. هنا نتابع المركز الثالث والمركز الثالث مهمة لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع شوفوا اللي قادمة في هذه اللحظات، شوفوا غزر قادمة في هذا الأداء لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني ويضمنها حمد بن طالب بن عمارة المري. المركز الرابع أو المركز الخامس في هذه اللحظات نتابع هوايل لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. يا سلام يا هذا الشوط
نعود إلى سيدة الموقف، نعود إلى سيدة الموقف. الله يا طواري، طواري طواري على المركز الأول، على المقدمة نتابع طواري المندفعة المنطلقة، ولكن شوفوا القادمة، شوفوا غزر، غزر قادمة هنا في هذه اللحظات تشكل الخطر الأكبر على طواري. الله يا سلام، يا سلام على هذا الأداء. بدأنا بالإقلاع التدريجي بهذا الأداء والتميز، ولكن طواري، طواري على المقدمة، طواري لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فران المري. المركز الثاني غزر، غزر مع 1200 متر تغير إلى مقدمة الشوط. غزر لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني ويضمرها حمد بن طالب بن عمارة المري. الله يا هذا الشوط. غزر المركز الثالث، نتابع أمجاد لهجن الغرافة وبقيادة سالم بن عامر المدهوشي. المركز الرابع نتابع مهمة هنا لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. هنا وصول من مخيلة، مخيلة الهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن الله يا سلام يا غزر، يا سلام يا غزر في مقدمة الشوط. تنطلق هنا مع المركز الأول لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني ويضمرها حمد بن طالب بن عمارة المري. يا سلام أدائها وتميزها في مقدمة الشوط بدون أي تعليمات تذكر عليها. ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. سلامات إلى عين خالد مباشرة. يا سلام، يا سلام يا بن عمارة، يا بن عمارة. واشكرك يا أبو سحيم، أشكرك هنا مع انطلاقتها في هذه اللحظات برفقتها جنبا إلى جنب. هنا نتابع المقدمة والسلام إلى سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. ومشكور يا حمد يا بن طالب يا بن عمارة على هذا التضمير. ما شاء الله يا غزر، غزر والسلام عين خالد. سلام، سلام والتحية والاحترام هنا مباشرة مع هذا الأداء. وغزر من تنتزع وتنفرد في هذه اللحظات، تنفرد إلى خط النهاية وإلى النسام بترول ستيشن. سلام والتحية، سلام والتحية على فوز غزر لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني، والتهنئة موصولة لحمد بن طالب بن عمارة على هذا الناموس. سلام وتحية واحترام على هذا الأداء والتميز. المركز الثاني هنا نتابع طواري لهجن الشحانية مع الذهبي. المركز الثالث، المركز الثالث مخيلة لهجن الشحانية مع المشاغب. المركز الرابع، المركز الرابع أمجاد لهجن الغرافة مع سالم بن عامر المدهوشي. المركز الخامس، المركز الخامس هتوف لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني مع بن برقان. هذه النتيجة وهذا الأداء والتميز. يا سلام، يا سلام على هذا التوقيت أيضا هنا في هذه اللحظات مع غزر. نتابعه في هذه اللحظات 7 دقائق 25 ثانية 88 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، والتهنئة موصولة أيضا لأبو سحيم ونهني مضمرها حمد بن طالب بن عمارة المري. بينما وصلت على المركز الثاني اللي هي غزر أو هو طواري، طواري أيضا من وصلت على المركز الثاني توقيتها 7 دقائق 29 ثانية 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز لهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للذهبي سالم بن فران المري. وصلت على المركز الثالث هنا نتابع مخيلة توقيتها 7 دقائق 31 ثانية 26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه ضمن هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد وسن اللقايه وشعارات اصحاب السمو والشيوخ والسعاده. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الثامن الخاص للقعدان اللقايه من مسافه الأربعة أو مسافه ال5 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية وأول الأسماء
صمصام بشعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا صمصام مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وصل شعار أم الزبار يتقدم على ثاني الأسماء وثاني الشعارات. الزاجل بشعار هجن أم الزبار ومبارك بن محمد الجربوعي في عملية التضمير مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالثا وصل القادم السدري بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني وحمد بن طالب بن عمارة في عملية التضمير مع السدري على ثالث الأسماء. رابعا وصل القادم مبلش هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يتقدم مع مبلش على رابع الأسماء. خامسا وصل السيف بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومحمد بن مبارك بن سعيد آل نابت في عملية التضمير. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود مع أول الأسماء وأول الشعارات. ينطلق ويندفع الصمصام على أول الأسماء هجن الشحانية والمشاقب محمد بن خالد العطية يحضر ويقدم لنا الصمصام مع البداية وعلى رأس حربة هذا الشوط. ثاني الأسماء من الجانب الآخر الزاجل بشعار هجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن صرير في عملية التضمير مع الزاجل على ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالثا وصل مبلش هجن القرافة تتقدم وتنطلق مع مبلش على ثالث الأسماء ويحضر المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يقدم لنا مبلش. رابع الأسماء السدري بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وحمد بن طالب بن عمارة في عملية التضمير مع السدري. وخامس الأسماء وصل القادم الفايز بشعار هجن أم الزبار وفران بن محمد بن حمد بن قريع يقدم لنا الفايز. وأيضا الزعيم بدأ يتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة بشعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع الزعيم على رابع الأسماء. وخامسا وصل القادم حايس يا حايس هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم حايس مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي الأسماء. بدأت الشعارات بالتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية. ونعود مع البداية. الله الله الله. صمصام هجن الشحانية والمشاقب محمد بن خالد العطية من بداية الانطلاق وهو يشاقب حتى هذه اللحظات. لكن أرى الأسماء والشعارات قادمة. أول القادمون مبلش بشعار هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. وأيضا وصل حايس هجن الشحانية تنطلق مع حايس والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وأيضا قادم الزعيم هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. والفايز هناك قادم بشعار هجن أم الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع. ولكن البداية الكيلومتر الأخير والكيلو الخطير. البداية صمصام مع شعار هجن الشحانية والمشاق محمد بن خالد العطية مبلش بشعار هجن الغرافة. وأيضا الزعيم بهجن الشحانية. الله الله
وصل الفايز هجن ام الزبار، وايضا قادم هايف هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي. ولكن البداية والمقدمة الانطلاق الاول صمصام هجن الشحانية، المشاق محمد بن خالد العطية يقدم لنا صمصام مبلش حاول اللحظات الأخيرة. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي الزعيم مع هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ولكن الفوز والانتصار مع صمصام ينطلق بشعار هجن الشحانية. الله يا المشاقب محمد بن خالد العطية من قدم لنا صمصام مع هذا الانطلاق المميز. تهانينا والناموس لهجن الشحانية من هذه اللحظات على فوز صمصام، ونهني المشاقب محمد بن خالد العطية من بداية الانطلاق حتى خط النهاية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز صمصام، ونهني المشاقب محمد بن خالد العطية. ثاني الأسماء وصل مبلش هجن الغرافة ومع سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. وثالث الأسماء ناصي هجن ام الزبار ورابع المراكز. ووصل الزعيم بشعار هجن الشحانية وخامس المراكز. الفايز هجن ام الزبار. مشاهدينا ومتابعينا الاعزاء، تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز صمصام، والتوقيت الزمني 7 دقائق 30 ثانية و86 جزءا من الثانية. وتهانينا والناموس للمشاق محمد بن خالد العطية من قدم لنا صمصام. ثاني الأسماء وصل مبلش بشعار هجن الغرافة 7 دقائق 32 ثانية و59 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي. وثالث الأسماء وصل ناصي بشعار هجن ام الزبار، والتوقيت الزمني 7 دقائق 33 ثانية و75 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن صرير المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه من هنا من ميدان التحدي. نرحب بحضراتكم عبر هذا النقل الحي والمباشر عبر قناه الريان الفضائيه. ينطلق مشاهدينا الاعزاء الشوط التاسع، وهو شوط مخصص للابكار اللقايه لشعارات اصحاب السمو الشيوخ والسعاده ضمن الاشواط المفتوحة في هذا المهرجان الكبير، مهرجان الأمير الوالد. نبدأ مشاهدينا الأعزاء مع المراكز الخمس الأولى ونتابع مقدمة هذا الشوط. والمركز الأول جواهر لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي ينطلق في المركز الأول، بينما المركز الثاني ناخذ المركز الثاني ونتابع نوف لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فران المري. يقدم لنا نوف في المركز الثاني. ناخذ المركز الثالث في هذه اللحظات سمحة لسعادة الشيخ جاسم بن أحمد بن مبارك آل عبد الرحمن آل ثاني، والمضمر والمتابع عبد الله بن سالم بن فهد الهاجري من يتابع سمحة في المركز الثالث. نتابع المركز الرابع. ننتقل مباشرة مشاهدينا الكرام إلى المركز الرابع في هذه الانطلاقة وفي هذه المتابعة. مزاحة تصل بشعار هجن الشحانية، والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية ينطلق في المركز الرابع. وخامس المراكز وخامس الأسماء هذه أنهار لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع النداء الأول. ونتحول مباشرة مشاهدينا الكرام إلى المقدمة لنتابع الأمور والتحدي اللي هنا. مشاهدينا الأعزاء نتابع شعار هجن
لهجن الغرافة يتقدم في المركز الأول ويسيطر مع جواهر على البداية. هذه جواهر مشاهدينا الأعزاء هنا أيضا لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني الداعم الرسمي لهذا الشعار، الشعار الغرفاوي الكبير الذي يحضر في البداية المدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. يقدم لنا جواهر في المركز الأول، ولكن شعار هجن الشحانية الشعار الأدعم قادم بكل قوة من خلال تقدم نوف لهجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري. المركز الثالث نتابع مزاحة لهجن الشحانية والمضمر هنا مشاهدي الأعزاء محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم مزاحة في المركز الثالث. بينما المركز الرابع انهار لهجن الشحانية والمضمر الذهبي سالم بن فران المري. وخامس المراكز سمحة لسعادة الشيخ جاسم بن أحمد بن مبارك آل عبد الرحمن آل ثاني وعبد الله بن سالم بن فهد الهاجري يقدم لنا سمحة في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. قطعنا 3 كيلومترات وتعدينا هنا لائحة 2 كيلومترات. نتابع التحديات. يا سلام يا سلام يا هذه الأسماء المشاركة والمنطلقة هنا على أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي الذي سوف نشهد بإذن الله تعالى في المساء انطلاقات الرموز وتحديات شعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نعود مباشرة إلى جواهر محافظة على المركز الأول، تتصدر بهذا الشعار الكبير، الشعار الغرفاوي، شعار هجن الغرافة على البداية. والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي 1500 متر المدهش أدهشنا في الأمتار الأخيرة. ولكن القادم شعار هجن الشحانية مع ثاني المراكز من خلال تواجد مزاحة والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الثالث هذه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل القادمة نوف اسمها من 3 حروف. هذه نوف مشاهدينا الأعزاء لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري. بينما المركز الرابع نتابع الوصول والانطلاق مشاهدي الأعزاء من قبل منثوقة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يقدم منثوقة الأول إذاعة في هذا الشوط مع افتتاح الكيلو المتر الأخير. المركز الخامس رسمية تحضر حضور رسمي وانطلاق كبير رسمية لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني والمضمر الصارم محمد بن بخيت بن برقا بن مقارح المري. ولكن نعود إلى جواهر المحافظة حتى هذه اللحظة بناموس هذا الشوط. يا سلام يا سلام يا جواهر على البداية. هذه جواهر مشاهدي الأعزاء بدأت تطير بناموس هذا الشوط، والسيارة هنا مشاهدي الأعزاء مع جواهر لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. من يتابع جواهر منذ انطلاقة الشوط وهي على البداية تنطلق بالمركز الأول، تنطلق بهذا الأداء الكبير وهذا العرض المميز. هذه جواهر مشاهدي الأعزاء، هذه جواهر تنطلق في البداية، تنطلق بناموس هذا الشوط. جواهر لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. من يتابع جواهر في عملية التضمير. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا والناموس للداعم الرسمي لهذا الشعار سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني. تهانينا والناموس على فوز جواهر بالمركز الأول واختطافا لناموس هذا الشوط. المركز الثاني جاءت في مشاهدينا الكرام منثوقة لهجن الشحانية. المركز الثالث جاءت فيه مزون لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. المركز الرابع حلت فيه مشاهدينا الكرام نوف لهجن الشحانية. المركز الخامس كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل رسمية لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني.
إذا مشاهدينا الكرام التوقيت الزمني ولحظة وصول جواهر إلى خط نهاية. تهانينا وناموس لهجن الغرافة، والى ايضا سعاده الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل ال ثاني الداعم الرسمي لهذا الشعار الناموس ابو عبد الله. التوقيت الزمني 7 دقائق 25 ثانيه 73 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس للمضمر سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. بينما المركز الثاني منثوقه لهجن الشحانيه بمتابعه المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. التوقيت الزمني 7 دقائق 26 ثانيه 47 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس. المركز الثالث حلت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل. المركز الثالث مزون لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. التوقيت الزمني 7 دقائق 31 ثانية 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل نحييكم مع انطلاقه اخرى، فاهلا بالجميع. ينطلق على بركة الله وتوفيقه الشوط العاشر في هذه اللحظات الذي يحمل لنا تحديات سن اللقاية وانطلاقات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة على أرضية ميدان الشحانية للسباقات الهجن ضمن منافسات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. ينطلق هذا الشوط بتحديات واندفاعات جميلة مع انطلاقة القعدان، ونسير مع تحديات البداية ومع مقدمة الشوط مع المركز الأول مشهور من هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني الذي يقدم لنا مشهور على مقدمة هذا الشوط. بينما النقلة مع المركز الثاني يتابع الصغير اللي أخذ المركز الثاني من هجن المرقاب عبد الله بن محمد بصغير المحاربي من يتابع في عملية التضمير. بينما نتابع المركز الثالث نتابع التواجد من الجذاب وهجن المرخية التي تقدم لنا تحديات الجذاب اللي خذ المركز الثالث في هذه اللحظات عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من يتابع في عملية التضمير. وفي المركز الرابع هناك معالج يتواجد في هذا الشوط من هجن ام الزبار ويضمره مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري اللي يتابع لنا انطلاقة معالج وموقعه في المركز الرابع. اما في المركز الخامس يتابع التقدم في هذه اللحظات بدأ الوصول والاندفاع الجميل من خلال تواجد صايب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني محمد بن بخيت بن برقان. شوف هذه الأسماء وتقارب المراكز، شوط مليء بالإثارة منذ بداية أول الأمتار مع ال5 كيلومترات. نسير مع تحديات سن اللقاية وانطلاقات سن اللقاية هنا في هذا المهرجان الغالي مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. ونتابع هذه الأشواط الصباحية الجميلة مع هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة هنا على أرضية الميدان وعبر قناة الريان الفضائية المتابعة هنا في هذا التحدي الجميل. عودة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول إلى الزعامة والبداية اللي غير مباشرة إلى المقدمة صايب إلى مقدمة الشوط لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني أي ضمره الصارم محمد بن بخيت بن برقان من يتقدم مع تحديات صايب على مقدمة الشوط. بينما الصغير على المركز الثاني في هذا الأداء الجميل نتابع من هجن المرقاب ويضمره عبد الله بن محمد بصغير المحاربي من يتواجد هناك في تحديات هذا الشوط. ولكن المركز الثالث أتابع الجذاب الذي بدأ يتقدم من هجن المرخية وعوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من يضمر الجذاب وموقعه في المركز الثالث مع انطلاقة هذا الشوط حتى هذه اللحظات. ولكن في المركز الرابع اسم جديد بدأ ينضم في هذه اللحظات، وصول من جزيل في هذه اللحظة يتواجد بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران في عملية التضمير. وفي المركز الخامس
خامس المراكز. وصول وتقدم ممتاز في هذه اللحظات من الركن القادم في هذا الشوط، وهجن الشحانية بدأ تقدم أيضا الركن في هذا المسار الجميل بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ما شاء الله وصلت الأسماء والشعارات، شوف الجميع بدأ يقترب هنا، والتحديات والإثارة بدأت هنا في مسار الشوط مع ال5 كيلومترات. موقعنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات مع 1500 متر الأخيرة، مع هذه اللقطة الجميلة من ميمنة الميدان عبر قناة الريان بمتابعة مخرجين الذين يتابعون هذه الأشواط الجميلة لإظهار الصورة للمشاهد الكريم بأجمل لقطات مميزة من خلال هذا النقل الحي والمباشر بقناة الريان. عودة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول. هجن المرقاب بدأت تتقدم مع الصغير في مقدمة الشوط، ولكن كبير بأدائه وبتحدياته الجميلة في المقدمة وفي الصدارة. عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي من يقدم لنا الصغير في مقدمة الشوط، ولكن معالج هجن أم الزبار بدأت تداهم المقدمة مع معالج في هذه اللحظات. مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري اللي تابع معالج على المركز الثاني وثالث المراكز. التواجد من جزيل مشاهدين الكرام في المركز الثالث لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران. وفي المركز الرابع يتحرك لاهوب من هجن الشحانية مع المشاغب. وخامس المراكز وصل راهي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني راشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري. اشتعلت المنافسة مع الأجواء النهائية من عمر الكيلومتر الأخير. يا سلام، يا هو تحدي هنا على أرضية الميدان 600 متر عن خط النهاية، ولكن هجن المرقاب تتقدم مع الصغير على مقدمة الشوط. يا سلام، بقيادة المحاربي اللي سيطر هناك مع الصغير على مقدمة الشوط من هجن المرقاب. يا سلام على الأداء الجميل وعلى التحدي الممتاز. هذا هو الصغير مشاهدينا الأعزاء في المقدمة وفي الصدارة في الاندفاع الكبير نحو الناموس، نحو الانتصار. يقدم هذا العرض المميز في مقدمة الشوط. سلام يا هجن المرقاب، سلام. مشكور يا عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي على هذه المتابعة مع الصغير على مقدمة الشوط. تهانينا لهجن المرقاب، هذا الفوز وهذا الانتصار في مهرجان الأمير الوالد في تحديات هذه الفترة الصباحية. وتهانينا لعبد الله بن محمد بن صغير المحاربي اللي قدم لنا الصغير في مقدمة الشوط. وفي ناموس هذا الشوط معالج من وصل في المركز الثاني من هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري. المركز الثالث وصل جزيل لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران. المركز الرابع راهي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني وراشد بن سعيد بن صالح الجربوع المري. المركز الخامس كان من نصيب أدهم من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام، ولكن عودة مع التوقيت الزمني لحظة وصول الصغير إلى خط النهاية محقق الفوز والانتصار وقاطع ال5 كيلومترات في فترة زمنية مقدارها 7 دقائق 36 ثانية 90 جزءا من الثانية. تهانينا لهجن المرقاب والتهنئة موصولة لعبد الله بن محمد بن صغير المحاربي على فوز الصغير بالمركز الأول. المركز الثاني وصل معالج في فترة زمنية مقدارها 7 دقائق 39 ثانية 56 جزء من الثانية. التهنئة والناموس لهجن أم الزبار والمبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري. وفي المركز الثالث وصل جزيل في 7 دقائق 43 ثانية 21 جزء من الثانية. تهانينا لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، والتهنئة موصولة لحسين بن محمد بن سالم بن سفران. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. نحييكم ونجدد لكم التحية من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، وفي ثالث أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان سيف الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. نسير مشاهدينا مع شوطنا 11 الخاص باللقاء الإبكار
وهجني أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. يسير هذا الشوط حامل لنا في طيات هذه الشعارات المميزة والمؤسسات الحاضرة في هذا الانطلاق والمسار المميز، مباشرة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. من تتقدم هناك وتقود الأسماء الاتحادية بشعار هجن الغرافة ويضمرها المدهش سالم بن عامر المدهوشي، من يقود أيضا الاتحادية هناك مع البداية. بينما المركز الثاني نتابع وناخذ المركز الثاني، تتقدم هنا سور لهجن الشحانية وبقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثالث وصول وتقدم من هدوء لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الرابع وصول وتقدم من وعد لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري، من يقدم لنا انطلاقة أيضا هذا الاسم مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وقدوم من دمعة لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. ولكن العودة مع البداية، نعود مع صدارة هذا الشوط مع المركز الأول وبداية هذا الانطلاق. الاتحادية من تقود الأسماء هناك مع البداية بشعار هجن الغرافة وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي، من يقدم لنا الاتحادية في هذا المسار المميز والجميل والرائع. بينما المركز الثاني ثاني التحديات من تتقدم مع المركز الثاني في هذا الانطلاق والمسار المميز سور لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الثالث وصول وتقدم أيضا من هدوء لهجن الشحانية أيضا بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الرابع وتابع الدخول في هذه اللحظات من تدخلت وعد لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري، من يتابعها. ولكن شوف اللي تدخلت من ميمنة الميدان ووصلت في هذا الانطلاق أيضا وتقدمت في هذا المسار عولمة لهجن الشحانية. يصل الذهبي سالم بن فاران المري ليقدم لنا عولمة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. بينما المركز الخامس أشوف اللي مع المركز الخامس في هذه اللحظات تم طاقة تصل لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي، من يضمرها أيضا في هذا الانطلاق الرائع والجميل. هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة مشاهدينا متابعين الكرام، وهناك أسماء خلف الخمسة المراكز الأولى المتقدمة حاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة. لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، ولكن عودة مع البداية. نعود مع صدارة هذا الشوط. الاتحادية هناك لا تزال هي سيدة الموقف في هذا المسار المميز والجميل أيضا لهجن الغرافة وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي، من يبحث هذا الشعار عن النقطة الثانية في هذا الصباح. وايضا شوف ايضا هنا هجن الشحانيه بدات ايضا تنتقل انتقال مباشره نحو صداره هذا الشوط من خلال تواجد سور التي بدات تسير هناك مع الصداره مع المركز الاول وصداره هذا الشوط. الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا سور بتحدياته المميزه والجميله هناك مع البدايه. المركز الثالث وصول وقدوم من عولمة لهجن الشحانيه ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. والمركز الرابع القدوم والوصول من شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني يقدم لنا وعد في هذا الانطلاق والمسار المميز راشد بن سعيد بن صالح الجربوعي المري. بينما يتابع وصول من هجن الغرافة تتقدم في هذا المسار في هذا الانطلاق الرائع مع ذهيبة سالم بن عامر المدهوشي. يصل المدهش أيضا مقدمة لنا ذهيبة، ولكن شوف القدوم من الجانب الآخر هجن الشحانية. يصل المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا أيضا أحد الأسماء في هذا المسار الرائع والجميل. ولكن الله يا البداية والمركز الأول الاتحادية بدأت تستعيد أيضا حقوقها المنهوبة في هذا الانطلاق والمسار المميز. يا سلام، الاتحادية وهجن الغرافة هناك مع البداية مع المركز الأول. الكيلو الأخير، الكيلومتر الأخير والخطير، هي المدهش هناك روح مع البداية مع المركز
المركز الأول وصدارة هذا الشوط هي اللي تقدم لنا الاتحادية في هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثاني وتابع صور هيجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران، ولكن شوف اللي وصلت في هذه اللحظات، وصلت أيضا وتقدمت سحابة لهيجن الشحانية محمد بن خالد العطية يصل المشاغب، وأيضا وصول وتقدم من الوذنة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني محمد بن برقان المقارح يصل الصارم أيضا في هذا المسار، ولكن الاتحادية وعصاها في الابطال بدون أوامر، ولكن الله يا سلام الاتحادية مع البداية مع صدارة هذا الشوط. هجن الغرافة تقدم لنا هذا الاسم، تقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل من خلال هذا التواجد الجميل والرائع. إذن الاتحادية لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي من يقود الاتحادية مع البداية، ولكن هجن الشحانية مع المركز الثاني مع المشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا سحابة. والمركز الثالث شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع الصارم، ولكن خلاص الشوط غرفاوي. سلام الغرافة، سلام سلام المدهش، سلام على هذا الأداء المميز والجميل والسيارة اللاند كلوزر البيك اب بالانتظار. تهانينا والناموس لهجن الغرافة والتهاني للمدهش سالم بن عامر المدهوشي، والتهاني لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني داعم هذا الشعار. تهانينا والناموس. والنقطة الثانية المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام سحابة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية المركز الثالث. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تهانينا والناموس لهجن الغرافة على هذا الفوز وهذا الانتصار على فوز الاتحادية بناموس هذا الشوط. 7 دقائق 29 ثانية 20 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لهجن الغرافة والتهاني للمدهش سالم بن عامر المدهوشي من قدم لنا أيضا الاتحادية في هذا الانطلاق. المركز الثاني وصلت سحابة توقيتها الزمني 7 دقائق 31 ثانية 97 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما المركز الثالث وصلت الوذنة توقيتها الزمني 7 دقائق 33 ثانية 23 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والتهاني للصارم محمد بن برقان المقارح. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان وهذا الكرنفال وهذا العرس التراثي الأصيل، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا الثاني عشر المخصص لسن اللقاية فئة الإبكار، وانطلاقات الأشواط المفتوحة أشواط أصحاب السمو والسعادة. نسير وإياكم نسير للصدارة للبداية لكي نتابع في هذه اللحظات البداية الأولى والانطلاق الأول مع انطلاقة وتابع في هذه اللحظات شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع الصدارة مع البداية الأولى. المركز الثاني أتابع من خلال هذا التقدم في هذه اللحظات هذه الشعارات المميزة والأسماء الأميز. أتابع المركز الثاني تصل فن مع المركز الثاني بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. محمد بن بخيت بن برقان يقدم لنا فن مع المركز الثاني، تسلل بدوره وانتقل للصدارة للمركز الأول. المركز الثاني أتابع اللي على المركز الثاني شذا في هذه اللحظات بشعار هجن الشحانية على المركز الثاني، والشبل جابر بن سالم بن جابر بن فاران من يدير ويتابع في عملية التضمير. المركز الثالث أتابع اللي على المركز الثالث في هذه اللحظات تنتقل للمركز الرابع حتى تصل لنا معلومات المركز الثالث. أتابع المركز الرابع في هذه اللحظات
أو تابع غزلان على المركز الثالث بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران من يتابعها مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الشعار الغرفاوي في هذه اللحظات يقدم لنا دلال بشعار هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي من يديرها ويتابعها في عملية التضمير. المركز الخامس وتابع الأسماء القادمة في هذه اللحظات تصل الدوحة بشعار هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير المري من يتابعها في عملية التضمير. هكذا هي النتيجة للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة في مسار وانطلاق هذا الشوط. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع فن على الصدارة في هذه اللحظات بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني بن برقان من يتابعها بالفعل محمد بن بخيت بن برقان الصارم دائما مع هذه الانطلاقات. المركز الثاني يتابع اللي على المركز الثاني تصل غزلان بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد بن سفران من يتابعها ويديرها في عملية التضمير. المركز الثالث يتابع في هذه اللحظات شعار هجن الشحانية مع انطلاقة شذا مع المركز الثالث والشبل الذهبي جابر بن سالم بن فاران من يديرها ويتابعها في عملية التضمير. المركز الرابع وتابع الاسم القادم تصل دلال بشعار هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من يتابعها. المركز الخامس وتابع اللي على المركز الخامس تصل مراسيل بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني بن حفيظ ناصر بن سالم بن ناصر بن حفيظ من يديرها ويتابعها في عملية التضمير. هكذا هي الخماسية الألماسية مع انطلاقة 1500 متر ما تبقى على الفوز على الانتصار. وتابع الصدارة فن، القيادة فن في هذه اللحظات بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني محمد بن بخيت بن برقان من يتابعها ويديرها في عملية التضمير. المركز الثاني غزلان وانطلاقة شعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران مع المركز الثاني يقدم لنا غزلان. المركز الثالث وتابع الأسماء القادمة يصل شعار هجن أم الزبار يقدم لنا أحد الأسماء وتابع أيضا وصول الفاتنة مع انطلاقة هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من يتابعها وتابع شعار هجن الشحانية يصل مع انطلاقة الشبل. ولكن فن على الصدارة على البداية وانطلاقة فن في هذه اللحظات والصارم من يتابع انطلاقة فن بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني على الصدارة يا حافظ يا بن برقان. لكن تابع يلي تبي تتابع فتنة الفاتنة باللحظات الأخيرة بالشعار الغرفاوي على المركز الثاني. الفاتنة لهجن الغرافة مع انطلاقة المركز الثاني ولكن الصارم صارم والمدهش قادم واللحظات الأخيرة. الله غرفاوي سلام تحية واحترام والهاتريك بشعار ابو فيصل سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني الداعم دائما وابدا لهذا الشعار. سلام يا الغرافة، سلام يا الفاتنة، ومشكور يا المدهش، مشكور تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت فن بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني محمد بن بخيت بن برقان. المركز الثالث
مزون لهجنة الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المركز الرابع. المركز الرابع وصلت مصيحة بشعار سعادة الشيخ جاسم بن أحمد بن مبارك العبد الرحمن الثاني، عبد الله بن سالم بن فهد بن ملامك الهاجري. والمركز الخامس، المركز الخامس مثايل لهجنة أم الزبار جابر بن علي بن جابر بن نجم. تهانينا والناموس والهاتريك مع الشعار الغرفاوي. توقيت زمني وغدره 7 دقائق 33 59 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لهجن الغرافة وللمدهش على هذا الأداء المميز. المركز الثاني وصلت فن مع المركز الثاني. توقيت زمني وغدره 7 دقائق 34 25 جزء من الثاني. تهانينا والناموس للسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ولبن برقان محمد بن بخيت. المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث مزون لهجنة الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يدير في عملية التضمير. توقيت زمني وغدره 7 دقائق 35 61 جزء من الثاني. هكذا كان مسك الختام والكلمة إلى سعيد المالكي. شكرا لجميع الزملاء مشاهدينا الكرام الذي تواصلوا بالوصف والتعليق على أشواط الفترة الصباحية. نذكر من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح. الشوط الأول الرئيسي الخاص بالإنتاج. هماليل حضرت وحضر شعار هجني أم الزبار وفاران بن محمد بن قريع المري من خطف الشوط الاول الرئيسي مع هماليل المملوكه لهجن ام الزبار. تهانينا والناموس لمؤسسه هجن ام الزبار على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما الشوط الاول الرئيسي للانتاج ايضا حضر خوزان لهجن ام الزبار. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن صرير المري من حضر ايضا وقدم لنا خوزان مع الشوط الاول الرئيسي للانتاج مع هجن ام الزبار. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر بصاحبه الشوط الاول الرئيسي ايضا للاشواط المفتوحه. مرمره لهجن الشحانيه والذهبي سالم بن فاران المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار، وهي ايضا صاحبه التوقيت الافضل والاميز في صباح هذا اليوم. 7 دقائق 21 ثانيه 12 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للذهبي سالم بن فاران المري. بينما صاحب الشوط الأول الرئيسي أيضا محلل لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين في هذه الفترة الصباحية المميزة، وحظا أوفر لمن لم يحالفهم الحظ. إذا مشاهدينا الكرام نترككم بحفظ من الله تعالى ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإنجازات ما تجي من فراغ، الاجتهاد والصبر والتوفيق من رب العالمين. كل العالم يتطلع إلى قطر لرؤية هذا السباق.
والله طبعا حفل الافتتاح كان أكثر من روعة. مبروك للجمهور اللي حضر اليوم وساندنا. دولة قطر بالذات يعني احنا عاصمة الرياضة، الكل يسميها عاصمة الرياضة. طبعا إقامتها على أرض قطر مهمة بالنسبة لنا ولرماتنا. مساحة رياضية تشاهدونها الخميس الساعة 5 مساء على قناة الريان. أحدث الإصدارات العالمية والأخبار المستقبلية لأهم الشركات التي تعنى بالتكنولوجيا. تطبيقات محلية وعالمية مهمة ومفيدة. ليش كلنا نتعلم التكنولوجيا؟ أقدر أتواصل، أقدر أمشي حياتي. كاميرا وبرينتر بهذا الحجم الصغير. تكنولوجيا تشاهدونه اليوم الساعة 7:30 مساء على قناة الريان.